الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. الله أكبر. يا الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. الله أكبر. الله أكبر. يا الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر. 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 الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. اللهم لك الحمد وأنت المستعان وبك المستغاث وفيك الرجاء وإليك المنتهى والمشتكى. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. تباركت ربنا وتعاليت. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فأصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك حبك. اللهم إنا نسألك حبك. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل. ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا. إلهنا هذا مقام عبادك الضعفاء الفقراء. اللهم إن الذنوب أخرست ألسنتنا وقطعت مقالنا ولكن ذلك لا ينقص فيك رجاءنا لأن المعول على فضلك ورحمتك ومنتك لا على أعمالنا ولكننا نخاف غضبك ومقتك وأن تطردنا عن بابك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها
اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها، دقها وجلها، أولها وآخرها، سرها وعلانيتها يا رب العالمين. اللهم اختم لنا شهر رمضان بمغفرتك ورضوانك وقبولك وعفوك، ونسألك ألا تجعل هذا المقام آخر العهد بهذا الزمان والمكان الكريمين، وأن تبلغنا إلى أمثاله في خير حال يا رب العالمين. اللهم بارك لنا فيما بقي من ساعات شهرنا واجعلنا فيه من المقبولين. اللهم اغفر لنا أجمعين، فإنك عفو تحب العفو يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأصلح أحوال المسلمين في كل مكان وزمان يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمتهم ولم شعثهم وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك أن تحفظ هذه البلاد المقدسة المباركة، اللهم احفظها بحفظك، اللهم احرسها بعين رعايتك. اللهم إنا نسألك أن تحرسها بعين رعايتك، وأن تحفظها بسرادق حفظك وكلاءتك. اللهم إنها مهوى أفئدة المسلمين ومأرز الإيمان وإنها مأرز الإيمان ومنطلق الرسالة ومهوى أفئدة المسلمين ومثوى سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم إنا نسألك أن تصد عنها عدوان المعتدين وكيد الكائدين وشر كل ذي شر يا رب العالمين يا قوي يا متين. اللهم إنا نسألك أن تحفظها في جميع ما أنعمت به عليها. اللهم احفظها في ولاة أمرها، اللهم احفظها في ولاة أمرها، اللهم احفظها في ولاة أمرها وعلمائها ومقدساتها ومقدراتها، وفي كل ما أفأت به عليها من نعمك الظاهرة والباطنة يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين. اللهم وفق إمامنا خادم الحرمين الشريفين وولي عهده لما تحب وترضى، اللهم وفقهما لما تحب وترضى من أمر الدين والدنيا، وما فيه صالح العباد والبلاد والنفع والخير والسداد يا رب العالمين. إنك أنت الله لا إله إلا أنت. اللهم اجعلهما منار عز وخير وتمكين وسؤدد للإسلام والمسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى يا من يملك حوائج السائلين ويعلم ما في ضمائر الصامتين. اللهم إن لكل أحد منا حاجته ومسألته التي لا يعلمها غيرك، ولكل منا همه وكربه الذي لا يكشفه سواك. اللهم إنا نسألك أن تقضي حوائجنا وأن تغفر ذنوبنا وأن تستجيب دعاءنا، وأن لا تدع لنا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لنا فيها صلاح في دين أو دنيا لا إثم فيها ولا قطيعة إلا أجبت سؤالنا وقضيت حوائجنا وكشفت كرباتنا واستجبت دعواتنا يا رب العالمين. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، ونعوذ بمعافاتك من عقوبتك، ونعوذ بك منك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. لك الحمد حتى ترضى، وبما تحب من المحامد وترضى، وحتى تحب وترضى. المنة لك علينا، إن ظهر منا حسن فلك الفضل ولك المنة والتوفيق ومنك التوفيق، وإن ظهر منا ما سوى ذلك فلك الحجة علينا. فنستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.